السلام عليكم يا أصدقاء، لقد عدنا إليكم في حلقة جديدة من فقرتكم المحببة التحدي، وصديقي محمد وعلي. مرحبا يا أصدقاء. مرحبا. هل أنتما مستعدان؟ أجل. لا أسمعكم. أجل. أحسنتما. وأنتم أيها المشاهدين، هل أنتم مستعدون؟ إذن إلى السؤال الأول. السؤال معك يا محمد، والذي يقول: ما هو أعظم ذنب للإنسان؟ هل هو عقوق الوالدين، أم هو الكذب، أم هو الشرك بالله تعالى؟ تفضل يا محمد. الشرك بالله تعالى. هل أنت متأكد؟ نعم. ماذا عنكم يا أصدقاء؟ سنرى الجواب. أحسنت يا محمد، لقد كان جوابا صحيحا. نعم فهمت. أحسنت، فهو أعظم الذنوب الشرك بالله تعالى. وأيضا يوجد الكذب وعقوق الوالدين من الأشياء التي لا يجب علينا أن نفعلها، صحيح؟ نعم. صحيح. أحسنتما. الآن يا علي فلنذهب إلى السؤال الثاني. هيا بنا. هيا. السؤال يقول: ما هو الشرك؟ هل هو عبادة غير الله، أم الجواب رقم 2 هو ترك الصلاة، أم هو الكذب؟ ما رأيك يا علي؟ عبادة غير الله. عبادة غير الله. فلنرى الجواب. أحسنت يا علي، لقد كان جوابا صحيحا. أجل. أحسنت. الآن متعادلان يا أصدقاء، صحيح؟ نعم. أجل. حسنا، إلى السؤال الثالث. فالسؤال يقول يا محمد: هل يستحق المخلوق العبادة؟ الجواب الأول: أحيانا، أو الجواب الثاني: نعم، أم الجواب الثالث: لا. الجواب هو لا. الجواب لا. متأكد؟ نعم. حسنا، سنرى الجواب معا. هيا. أحسنت يا محمد، لقد كان جوابا صحيحا. نعم فعلتها. أحسنت. حسنا يا أصدقاء، الآن مع السؤال الرابع، وإذا جاوبته يا علي ستكونان متعادلان، صحيح؟ نعم. صحيح. حسنا، السؤال يقول: من هو نبيك؟ هل هو موسى عليه السلام، أم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أم سيدنا عيسى عليه السلام؟ ما رأيك يا علي؟ الجواب هو محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. أصدقائي، سنرى الجواب. أحسنت يا علي، لقد كان جوابا صحيحا. أجل، وقد فعلتها. وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو آخر الأنبياء والرسل، صحيح؟ صحيح. أحسنتم يا أصدقاء. وهكذا يا أصدقاء كانت نتيجة اليوم نتيجة تعادلية كما شاهدنا. إلى أن نلتقيكم في حلقة جديدة من فقرتكم التحدي. هذا صديقكم منجوس يحييكم، وصديقي محمد وعلي. إلى اللقاء. إلى اللقاء يا أصدقاء، إلى اللقاء.